منتخب المغربي اقل من 20 سنة U20 ملاح. المغرب coupe du monde، bonne formation لل joueurs. كي نقول ال joueurs اللي هادو اللي راك تقول les meilleurs. الملاح يعني. هادوك les joueurs كاع اللي راك تتكلم عليهم كاع كانوا يلعبوا في les équipes كاع في المستوى. صح عليه. لو كان من بكري عندنا مشكل، ما عندناش نحقوش نتائج في منتخب اقل من 20 سنه. علاش حسب رايكم la formation ناقصه؟ c'est pas les meilleurs qui sont choisis. هذه رسمي، تاخذ من ال U15 ولا تصيب في 25 ولا شحال اللي يخيروا، 27 ولا 25، ممكن تصيب واحد 10 ولا تاع البيستون اللي يزحموا ويجينيو الاخرين، و les parents يديروا لهم les pressions الاخرين باش يلعبوهم، لاخاطرش باش سينيا او كش عطالو. هذه في les clubs تحكي. في les clubs، يعني جايك تبدا من تم الصح. يبدا اروح direct لعب الفوق، فهمني؟ معليش. هذه كاع les catégories هكذايا، هذه وحده. و certaines catégories surtout كي تبدا تطلع، نقولوا U16، U16، U17 وكذايا، pas mal de clubs تصيب les نقولوا soi-disant les meilleurs، l'entraîneur هذاك غير يحاوزوه من التم ولا يروح يدي معاه هذوك les joueurs. هذوك les joueurs يولوا شغل عرب الرحاله في هذا ال club، من بعد يروحوا لهذاك ال club، يعني automatisme ni un sérieux. وهذا مشكل، هذا مشكل حسب. bien sûr مشكل. انا اليوم احنا رانا نلعبوا في هذا ال club، موالفين نلعبوا كيف كيف وكذا ونا طالعين، من بعد تروح تدينا نروحوا للهي là c'est une autre ambiance، c'est une autre culture، c'est d'autres joueurs ثاني معاهم. un autre environnement، ماشي كيف كيف. ومن بعد هذاك ما تجي تولي كي تلحق نتايا 16 سنة ونص، نبداو ب 16 سنة ونص، normalement c'est terminé. le joueur هذاك في ال club هذاك يقعد يلعب في ال club تاعو، هذا راهم trop déjà، c'est-à-dire يطبطب في l'équipe A، ماشي espoir. حنا espoir يديروه 21. علاش نضحك؟ انا نضحك، تقولوا لي 21 سنة espoir، 22 espoir، انا نحيهم، نحي هذاك ما تلعب، ما تنجمش تلعب في l'équipe A، نحيك وروح division 2، روح un autre club العب، ما تلعبش في هنايا. بصح عليه، لو كان نتبع la logique تاعك، انت تقول باللي في les catégories jeunes المشكل راهو في المعرفه، 10 نقولوا 15 سيدي معرفه، كاين اربعة خمسة في ال club ماشي معرفه، يعرفوا يلعبوا. كاين. صح. كيفاش انت équipe nationale اللي تخير les meilleurs تاع les clubs، كيف تخير؟ ما تحش تخير تاع المعرفة او يبان في ال senior، في l'équipe nationale تخير من هذوك اللي ماشي تاع معرفة يعرفوا يلعبوا. l'Algérie كامل ما نقدروش نخيروا 23 joueurs يمثلونا في les catégories jeunes U17، U19، U20، U21 ملاح. l'Algérie نشوفوا برا في les jeunes يعرفوا يلعبوا. كيف تلحق انت l'équipe nationale toujours تدي سقله، toujours تدي؟ À partir de là, automatiquement, il n'y aura pas une bonne formation لل joueurs. كي نقول ال joueurs اللي هادو اللي راك تقول les meilleurs. الملاح يعني. انت يا ال joueurs هادو ما كاع واحد فيهم ما يلعب في l'équipe A، même pas convoqué في l'équipe A. Même pas convoqué، ولا لعب ولا لعب يا ربي في les espoirs، فهمني؟ كي طلعوا senior à 23 ans، 22 ans à peu près، شحال هكذاك. خلاص. مازالوا عنده la mentalité تاع espoir، عنده la mentalité يلعب كيما يلعب لتحت في les U20 هادوما، et non، alors que le contraire، تا كي ترميني انا à 17 ans في l'équipe senior، 17 ans، اسمع مليح، كي نلعب انا 17 ans نلعب مع les seniors، même غدوه كاين coupe d'Algérie تاع les U هادو 17 ولا نعاود نهبط. كي نحبط toujours نولي نبان fort عليهم. خلاص، ماشي fort عليهم parce que طلعوني، parce que وليت نلعب كيما الفوق لتحت. خلاص، اني فتكم بالبزاف. mais كي ما يروحش ما يقعدش الفوق، يقعد غير يطلع، يقعد يبريكولي في اللعب ديالو، sans parler de la formation. ما يبروغريسيش. تكلمت على المرحوم الله يرحمه كرمالي. الله يرحمه. هادوك les joueurs كاع اللي راك تتكلم عليهم كاع كانوا يلعبوا في les équipes كاع في المستوى. كاع يلعبوا في les équipes في القمه. لولا راني غلط قول لي محمد، يلعبوا كاع. كاع صح. رحماني الله يرحمه ال gardien. كاع كانوا يلعبوا، كاع يلعبوا في ال niveau هذاك، في ال niveau ماشي ال niveau هذا تاع هذا، في ال niveau هذا كانوا يلعبوا senior. كيفاش انت من بعد ما يدير لك résultat؟ يدير لك résultat. طيب، كان عندك اسباب اخرى محمد قاسي سعيد؟ حسب ما قول ما سمعت لحد الان، انت لعبت senior في l'équipe تاعك وانت في عمرك، شفنا الصوره، لعبت مع بوعلام عميروش في عمرك 16 سنة ونص. علي كيف كيف. الان البارح سمعنا شكون لاعب البارح 15 سنة في ايطاليا، joueur لعب 15 سنه، 15 و quelques. قريب 16. ما لحقش 16. مازال ما تروحش بعيد، شوف يامال برك تاع البارسا. يامال تاع يلعب في l'équipe d'Espagne. صح، يلعب في l'équipe d'Espagne. هذا ما لحقش. هذا ما لحقش 15 سنه، كان زورا يلعب في انا باش نعقب رضوان. ميلان. في ميلان. باش نعقب على كلام. ماشي في سامبدوريا ولا في ميلان اسي، راه يلعب في ميلان 15 سنة و200 يوم اعتقد. مازال ما 300 وشي. باش لا ما لحقش 300، ما لحقش. باش نعقب ما لحقش عام. ما لحقش عام. باش نعقب على كلام تاعي على les entraîneurs اللي يديو اللاعبين. اليوم عندك امكانية باش ما تخليش l'entraîneur يديو اللاعبين، les passeports تمسهمش اذا كان، واليوم تقدر دير les passeports les joueurs تاعك. les clubs صغار ما عندهمش. لا لا، دير les passeports، دير les passeports، ما تديهمش. هذه وحده. ومن بعد la formation ديالهم، حنايا رضوان المدرب تاع U14 ولا U12 ولا يكون يدرب يحب يطلع مع اللاعبين ديالو. لما يطلعوا هذوك les U12 يطلعوا U14 يحب يطلع معاهم، وتاع ال U14 يحب يطلع ال U17 وهي رايحه. ولكن اليوم في العالم في كره القدم y a des spécialités سمير. Un U12، entraîneur U12 يقعد في ال U12، من بعد هذاك ال joueur كي يطلع U14 يصيب un entraîneur formé pour cette catégorie. Pour ça. Pour ça et ainsi de suite. حنايا لا لا، حنا المدرب اذا كان بدا مع les U12 يقول لك انا نطلع معاهم حتى نلحق senior. Non، ما تنجمش. هنايا هذا مشكل. وزيد.